حطونا لايك واشتراك، تفعيل جرس. اي والله، كل عام وانتم بخير. العايدين ان شاء الله. الصحة والسلامة. حقق بمناسبة سنة 2022 الجديدة، طفرنا من ال 21 ل 22، ان شاء الله تحقيق الاماني والصحة والسلامة للجميع. الصحة والعافية والسلامة والتوفيق والنجاح. اي والله كلهم. فأنا أشكركم هواي هواي، شكو واحد سأل علي، شكو واحد دعا لي بالسلامة، وتحياتي لكم لإخواني وأخواتي الطيبين اللي باليوتيوب. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد، رايحين للعاصمة بغداد. اليوم عندنا تجمع بوركور العراق، فالولد جبرونا أطلع وياهم رغم أنه أنا مريض. اي جبرونا أطلع وياهم. فاللي اريده منكم تحطون لايك واشتراك، وما ظلت الا الايام القليلة ان شاء الله واقوم بقوة ونرجع نصور مغامرات. فاليوم خلونا نشوفكم المفاجآت اللي راح تصير بهذا الفيديو. من باركور دياله، اهلا تحية لفريق باركور، مشاهده ممتعة. كافي خاطر الله بقاعد الله، اذا الله عنده خاطر ينصر. يا هل ما شبري في دور. ما شفتوا لهنا وصلنا لختامية الفيديو وتجمع باركور كان على العالم، مو باركور ضيم. فاليوم نقول لكم احلى باركور. لا تنسونا باللايك والاشتراك وانتظرونا فيديوهات جديدة. هلا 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 هلا.